شحال توحشت نقول هذه. السلام عليكم، جيتكم اليوم في فيديو جديد. والله غير توحشتها، عندي 3 mois ما صورتش، 3 mois ما هدرتش، 3 mois ما درتش في قناتي فيديو، على خاطر رحلت وكنت في دارنا le temps لي راجلي سيب دار. الحمد لله اليوم بغيت نجيب نبدا فيديو من chambre تي جديدة في داري جديدة. voilà نوريكم. بصح قبل ما غادي نكمل ونوريكم الدار كاع كيفاش دايرة ونوريكم كل شيء، شا درت شا ما درت، شا وجدت شا نقيت، كي كانت كي ولت، je préfère نخليكم تشوفوا la vidéo اللي راني مصورتها قبل. استغلوا نتوما دروك شوفوا هاد la vidéo ونعاودو نتلاقوا. bye bye. شفتوا la vidéo، شفتوا هاد الدار كيفاه كانت يا خياتي. كان نهار اللي جيت شفتها حكمتني، تجي نديرها لكم ديك اغنية صدمة كبيرة انا والقلبي. والله لا تشوكيت كيفاه كانت، كيفاه رديناها، وبالسيف باش خرجت لنا هاد la couleur البيضة فوقها، بالسيف بالسيف تعذب معاها تعذب. ايوا الحمد لله هاني جيت سقدتها. هذه الصالون درت fauteuil اتي وواحد منا تاني مازال باقي لي خرده، ما تحسموش. ça y est سكنت ça y est كملت كلشي déjà، راني عيانه moralement و physiquement، ما امنتش عقلي كيفاه راني منقيت شوية. الحمد لله خير من والو. ودوك نكمل لكم كاع الدار كيفاش راهي. Voilà هاكاني في الصاله خارجه. نشكو الباب هذا خصه كاع بنتي راه واحدة اخرى. هذا hall هذه porte-chaussures يا خياتي. هذا ال chauffe-eau رحمه ربي رحمه ربي. قولوا لي برك نتوما تاني ديروا هاد العفسة تاع ديروا قدره تاع الماء تحمى هكا اوليو ما تقعدوا تشعلوا في ال chauffe-bain ولا غير انا. هذا couloir، هذه هنا كوزينه، هذيك chambre تي، وهنايا حاشاكم sanitaire و douche toilette. هاي الكوزينة لا من خير. نعطيك قلبي، عطيني قلبك. هذا بلاكار عجبني، فرحني هذا البلاكار. واش تبان غاية هاد ليزور؟ انا معجبيني، فرحانة بهم بين موت. تحسبوا درت انجاز عظيم في حياتي كي شريتهم. شعرهم عاجبيني، ماشي يبانو غاية منه. نوريكم ثاني هاد البلاكار. راني مستفى هنايا، راني دايرة شوية ماعين تحت هنا. هادو crème chantilly، maïzena، cacao، la vanille. وهنا راني دايرة ravitaillement كاع شريتها، وشوية ماعين مزوقين. ومعجبيني هاد الكيسان شريتهم، شوفوا كشابين. ماعين كاع خصهم غسله واحدة اخرى. voilà، ان شاء الله تكون عجبتكم la vidéo. توحشتوني كيما انا توحشت ندير les vidéos، وتوحشت نهضر، نقعد غير نهضر. هيا و نتلاقاو في فيديو جديد ان شاء الله. من هكا نولي ندير les vidéos. Bye bye. Prezi plain Jane, any chain, rest in peace to my superior. Hermes.